جيسبر كو vous allez bien. مرحبا بكم فيديو جديد في لاشين ديالي. المهم اليوم كما كتشوفوني راني لابسه ومقاده داكشي حيت ان شاء الله غادي نخرج. كما شفتوا في العنوان جو بريبار لانيفرسير دو مارياج ديالنا. دونك ديجا تبارك الله ما شاء الله درنا 2 ans دو مارياج وغادي نخرج نتقدى شي حاجه تخصني. وشفت في التليفون كاين لا بوبليسيتي ديال نيكس دايرين فونت بريفي دها -70 -50%، دونك ناقص 70 وناقص 50%. وقلت علاش ما نشاركش معكم هذا لو بون بلون، ندخل حتى انا دابا ونشوف الا عجبتني شي حاجه وداكشي. سورتو كما الماكياج ديالهم زوين بزاف، كيعجبني لا بيغمونطاسيون ديال لي باليت، لا كاليتي ديال لي فون دو تان، لي فار بوبيير، لي غليتر ديالهم، لي روج ا ليفر. صراحه سي اون مارك معروفه بلا كاليتي ديالها. وصافي نشوف الا عجبتني شي حاجه ناخذها وديك الساعات عاد غادي نخرج. دونك فوالا غادي دوزو معايا هذا النهير هذا، واي حاجه درتها غادي نبارطاجيها معكم. خليكم معايا. يلاه وصلت دابا. عرفتي شنو بغيت نبارطاجي معكم؟ واحد البلاصه زوينه كنجي كنتقدى فيها داكشي بنات بروكسل ولا هكا اللي ما كيبغيوش الدنيا تكون عامره وداكشي ويجيو دغيا يتقداو ويمشيو بحالهم. سي ان كوتي فلامون. انا نهبط دابا ونوريكم. ها نتوما سميتها تيرنات. هاد البلاصه سميتها تيرنات، فيها كلشي، فيها لانش غاردن، فيها المهم لانش غاردن اصلا ساد ايسي باري اكس ال ميديا ماركت، وفيها البرت هين زعما اللي بغا يتقدى وداكشي. المهم كاينين كيلكو ماغازان هنايا، تورس، جي بي سي، لولا ليزا، وكاين شي ماغازان واحد اخرين هنا. ولكن انا صراحه كنجي على ود البرت هين باسكو كيكونوا فيه لي برومو وكنتقدى دغيا وكنمشي بحالي، وحيت الدنيا خاويه ما كتكونش لا فيل بزاف. نسيت ما قلت لكم كاين حتى اكسيون هنايا في هاد البلاصه. الله عرفتوا كتكون خاويه وفيها بزاف لو شوا. كنت باغا نصور لكم ولكن طفى لي التليفون مالوغوزمون. المهم هادشي اللي تقديت ومن بعد دخلت للدار. غير البنات انا يلا دخلت للدار دابا. شفتي الموت ديال الجوع حيت خرجت الصباح بلا فطور. كليت غير ان تروك هكا رابيدمون. عرفتي مع الرضاعه وداكشي راكم عارفين تيجي الجوع دغيا. المهم انا غادي ناكل شي حاجه ونرد كاع داك لي كورس ديالي داكشي اللي تقديت، كل حاجه بلاصتها. وفوالا نبدا ندير لي بريباراتيف، نوجد داكشي باش غدا ما يكونش عليا بزاف ديال لي تروك. اصلا انا جو با فير زعما كاينه شي حاجه كثيره بور دو بيرسون، راه ما كيكونش هذا. المهم راكم عارفين خصك ديري هادي خصك ديري هادي. المهم داك البروغرام اللي عندك في راسك خصك تابليكيه وصافي هادشي اللي كاين. غادي نفطر بعدا كينا وغادي نوجد لولدي حتى هو الغدا ديالو حيت الوقيته ديال الغدا لقيتو على القرعه ديال داك النهار صفت ليا من كسكسو هي هادي. غادي ندير ليه قريعه وندير ليه شامبينيون. المهم نبدل ليه شويه، مره كندير ليه الدجاج، مره كندير ليه الحوت، كل مره اليوم غادي ندير ليه بيتي رون و شامبينيون بوغ افوار دي بروتيين. وصافي هادشي اللي كاين. اي حاجه وجدتها اجي نوريها لكم. وصافي هذا فطور ديال الزربه دغيا. ومهم هنايا درت حتى الغدا ديال ولدي كيطيب وجلست انا نرتاح شي شويه قبل ما نوض الكوزينه. ومهم كناخذ لي فيتامين هنايا. وقلت علاش لا ما نصورش لكم فيديو درتو في انستغرام. اللي ما عندوش انستغرام ديالي يدخل، انا غنخليه لكم. كنت كنصور فيديو كنشرب لي فيتامين ديالي او ميم طون بغيت نبارطاجي معكم باش تهلاو في راسكم. المهم كاع لي فيتامين اللي كناخذ 100% ناتورال، ما كناخذ حتى شي حاجه ماشي ناتورال. صافي هنايا ولدي طابت لي الماكله ديالو، كان ديجا اصلا فاق. غادي نغديه وعاد ديك الساعه ندخل للكوزينه. وهنا دخلت الكوزينه. اول حاجه بديت بها هي لي فيرين. بغيت نقول لكم كاع لي غوسيت ديال لي فيرين خديتهم من لاج بليزير دو غورمانديز. صراحه عندها دي غوسيت فنين داكشي. مهم كتلقاو كل فنان طرب داكشي شعبي ان بو كلاس، بغيتي دير شي بوفيه ولا شي حاجه داكشي بور ديغوستي داكشي زويون. نخلي لكم لاباج ديالها ودخلوا عندها. المهم هذه فلفله فيرين ديال الفلفله حلوه. شديت فلفله نورمالمون كتدخل الفران، ولكن انا بغيت نشويها كيعجبني داك لو غو ديال المشوي في الفلفله. دونك دهنتها بزويته بلديه ودرتها كتشوا. زدت عليها ملحه، بزار، كمون والثومه وشويه د لا كريم فريش وطحنت كلشي. صافي بديت كنعمر لي فيرين ديالي. هنايا غادي بور لي فيرين تانيين غادي نحتاج هذاك المشماش بوط كونسيرف كيكون فيه واحد لو غو، فروماج فري عاوتاني، طون ناتور وحامضه. هنا كنهز القياس. المهم درت غير 3 باسكو غندير غير 2 ديال لي فيرين دونك سا سيغ ريان نكثر. غنخليهم يقطروا مزيان وغادي ناخذ عاوتاني شبيكه واحده اخرى وغادي ندير فيها الطون نخليه حتى هو يقطر مزيان. ونقطع هذاك المشماش طريفات صغيورين
ونخليه. ونطون بالنسبه للطون غندير ليه نزيد عليه مايونيز شويه الكيتشوب بور لو غو ونخلط كل شيء. مهم هنايا كندير قياس معلقه كبيره ديال فرomاج فري، ندير عليه ملحه بزار، انا كثرت البزار كنقص شويه و شويه ديال المعدنوس. المهم نورمالمون كدير لا سيبولات، انا ما عنديش لا سيبولات دونك درت المعدنوس صافي. كنخلط هكا مزيان، ما عنديش هذيك لابوش ادوي، درت غير ساك هكا دو كونجيلاسيون، مشيت للقنت عمرته بالفرomاج وصافي قضيت الغرض. هنا كنعمر لي فيغين، كتعمرو كتايطاليو هكا باش كيجيو داكشي طبقات. الا وسختو ماشي مشكل، نضرب واحد المسيحه للكاس وهكا كندير الفرomاج كنزوق به. وداكشي اللي شاط كنديرو في بواطه وكنخشيه في الثلاجه حتى ابري ندير به شي سالاد ولا شي حاجه. المهم هنا ترويزيام فيغين سي سو فورم دون موس، كتجي شويه في الاول جاريه ولكن ابري ملي كتخرج في الثلاجه كتعقد. المهم انا بوغ نص خياره درت تقريبا 2 معالق كبار ديال فرomاج فري، معدنوس، ملحه، بزار، ثومه، وكنطحن كلشي وكنعمر لا موز ديالي في ديك الكويسات دو بريزونطاسيون فاش غنبريزونطي. وكندوز للترويزيام فيغين اللي هي ديال الباربا وافوكا زوينه بزاف. كنديرو 2 باربات كبار، كنزيد عليهم 2 معالق كبار ديال فرomاج فري، معدنوس، ملحه، بزار، ثومه، وواحد القطيره ديال الموطاد. هاد لي زيبيس يقدروا يجيكم مبدلين حيت ديما حنا كناخذوا الباربا سكري ولا مع الليمون ولا شي حاجه. هنا سلوغو لي ديفيرون، حاولت نخرج على العاده وندير شي حاجه ديفيرونت ماشي داكشي اللي كنديرو ديما، وجاو زوينين الصراحه. المهم هنايا فاش كنطحن كلشي كندير في كويسات وكندوز نوجد لا بوري ديال لافوكا اللي غتجي من الفوق. كندير واحد نص افوكا معها واحد شويه ديال البصيله مقطعه رقيقه ولا ايشالوت اللي عندكم، ثومه، ملحه، بزار والحامض سيترون، وكندير كلشي كنخلطو وكنديرو فوق الباربا. هنا كندوز لي سالي ولا لي زونطري شود وصافي. غادي ندير كنت غندير دي برغر ولكن بغيت ندير شي حاجه واحده اخرى ديفيرونت. المهم شريت هاد لاباط فويتي من البرت هاين، ماكيه فيها 10 دونك غادي نجبد غير 5 ديال الورقات، ما غاديش نديكونجلي كلشي وغنخلي هادشي ديكونجلا. مي اونطر طون غندوز نصايب واحد لو ديسير صراحه زوين بزاف. انا غادي ندير القياس ديال 2 بيرسون، غيعطيني 4 فيغين و فوالا. غادي ندير 6 ديال لي بسكوي، غادي نطحنهم بحال هكا وغادي نشد 2 بيضات. غادي نفرق الصفر على الابيض وغادي نشد الصفر وغادي نزيد عليه سنيده. ما بغيتش نكثر السكر باسكو ديجا البسكوي حلو دونك غديروا السكر قياس ديالكم. غادي نطرب مزيان هذاك الصفر ديال البيض، داك 2 صفار ديال البيض مع سنيده حتى يعطي هذاك لا كريم هكاك صفراء. ونزيد عليه الماسكاربون، انا درت تقريبا واحد 3 ديال المعالق كبار ديال الماسكاربون. كنخلط مزيان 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 داكشي و ابري واحد 2 دقائق و ابري عاد كنزيد هذاك البسكوي اللي طحنت وكنخليه دو كوتي. كنمشي للبيض ديال البيض دونك 2 بيض ديال البيض كنطلعو مزيان بحال هكا حتى كي تولي هاد لا مورينغ بحال هكا وكنزيدها على الخليط ديالي وكنخلط مزيان. عرفتي كيجي رائع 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 وسهل، سي تري تري فاسيل مي كيجي لو غو ديالو كيحمق، لا موس ديالو كتجي بنينه بزاف. وصافي كنعمر بواحد لاصاك دو كونجيلاسيون بحال هكا وكنعمر لي فيغين. و ابري بور لا بريزونطاسيون كنشد واحد البسكوي ديال سبيكولوز كنقسمو على 2 وكنخشيه هكا في لي فيغين وصافي. هنايا كانت الكفته ديالي وطيبتها وهذاك الورقه داك لاباط فيتي ديكونجلات. والله الا براتيك بحال هكا كتباع مقطعه ساهله فاسيل ماسيل. صافي كنشد كنعمر بحال هكا والجناب كنديرهم صباعي وكنعاودهم بفورشيت بحال هكا وكنديرها في الطاوه وديك الطاوه كنبيتها في الثلاجه ممكن نوجد كلشي بور لو لوندومان. هنا الغد ليه في الصباح مهم كنشد الدجاج باسكو بغيت ندير السوشي ولكن انا عندي الروز ديجا الروز تا هو صايبته البارح خليته بايت في الثلاجه دونك باش تسهل عليا المأموريه. بيسكو ما عنديش الرز بزاف غنعمر الورقه النوري هما الاولين عاد غادي نبدا نصايب الحشوه ديال السوشي باش ما نبقاش نصايب الحشوه كثيره ويبقى داكشي ضايع شايط بحال هكا. اللي خصني راه صايبته لهي في التبسيل كما كتشوفوا. النص الاخر ديال الدجاج درتو دي بروشيت و فوالا كنت طيبت السومون. المهم عمر داكشي ديال اللي غنعمر به السوشي اللي بغيت. وهذا هذا الطون شاط ليا باللي فيغين ديال البارح. صافي كنبدا نعمر لي سوشي ديالي وهادو درتهم فري المهم طيبتهم غادي نقليهم وصافي. بالنسبه للدجاج راه ديك لي بروشيت طيبتهم في طيفال وغادي نديرهم في هاد لي بروشيت بحال هكا غير باش يعطيو منيضر وصافي. هنايا درت بغيت ندير ان اوتر ديسير. هاد لاباط ديما كتكون عندي لاباط صابلي كتكون في الكونجيلاتور هكا كنتشيها دي فوا دي بسكوي ولا دي تارتليت هكا وفروي كتجيني القضيه سهله. كنجبد لاباط وكنخدمها. بغيت نوريكم كيفاش كنصايب دي تارتليت فاسيلمون واخا ما عندكش داك لي فون ديالهم. المهم راه ديجا شاركتهم في واحد لا فيديو ولكن نعاود ماشي مشكل. غادي نطبع بكاس
كاس ديال اتاي ولا شي حاجه، وكنشد هذاك لي فون ديال اون بابيي وصافي، وكنديرهم فوقهم هكا مقلوبين كما شفتوا لا فيديو كتوري كلشي صافي. كيخرجوا هكا كيجيو ساهلين، داكشي فاسيل ماسيل. المهم كديروا لي فخوي سولون لو غو ديالكم اللي بغيتو، كتعمروا بداكشي اللي بغيتو وصافي. المهم هنا صافي كنت ساليت كلشي، غنوجد كلشي، غتبقى لي غير لا ميزون بلاص. غادي نخشي هاد لي شوسون ديالي دهنتهم بصفر ديال البيض ودرت فوقهم زلجل فيه، خشيتهم في الفران يطيبوا، وهنا كنقطع السوشي وصافي غنمشي نبدل. This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose, but when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface, and I could walk for days searching for your praise. صافي هنايا جيت كنوجد راسي، هنا كنت غسلت وصايبت شعري، واخا تشوفوا ديك الشعيبه تخرجين راه غير الخلفه. ما عنديش كيفاش ندير لها مع العشوب ولا ماسك اللي كندير، درت ليا الخلفه. دونك حتى نشارككم معكم ان شاء الله. وهذا الايلاينر غادي يحمقني باش صدق ناري، شي مرات كيشد العكس سبحان الله. اي واش غنديروا سي كوم سا. ابري غندير ماسكارا ديال بي كرييتيف، هاد لا مارك كتكون في باري ايسي باري اكس ال. صراحه جربت لي برودوي ديالهم با مال زوينين صراحه. و غندير برونزون، هكا كيعجبني انا لي في برونزون. و ابري غندير غلوس ديال بي كرييتيف، حتى هو تري كونسونطري، ولكن ما نديروش في فمي. نديرو بحال فاغاجو، نتوما غتشوفوا. اي بور فينير غادي ندير هاد الكلاص ديال نوسيبي، صراحه زوين. بعدا كاينه عرفتي تاكليه البنه فيه واحد المذاق زوين صراحه. صافي كيعطي واحد لافي زوين، وصافي انا ساليت الى الاكل. وهذه هي الطبيله ديالي بالنسبه لهاد لاموس ديال سبيكولوس. شتيت واحد الكاطويا لوتوس، قسمتها على جوج وديكوريت وبريزونطيت مع لي تارتليت على هاد الشكل هذا. بور لي فيرين درتهم فوق واحد لي سوبور كيما غتشوفوا دابا مع لي شوسون، ديكوريت بشويه لي بروشيت هكا. هادو ديال الخيار هما درتهم في هاد القرعه هادي، وهذاك ديال البيتراف مع لافوكا. نتوما شفتوا الشكل كيفاش كيتبريزونطا، صراحه ملي عجبوني بزاف هما. وهذوك ديال مشماش مع الطون سي ان فري ديليس. وهنايا درت هاد البروشيت ديالي في هاد السيلات بحال هكا، بريزونطيت مع لا ديكوراسيون مع هاد الشكل مع بوم نوازيت. المهم كنبدلو شويه على لي فريت وهذا كيعطي حتى منظر ديكوراسيون بوم نوازيت. و لا ستار ديال لا طابل هو السوشي. صراحه انا كيسطيني كيحمقني السوشي، ما كرهتش ناكلو تو لي جور، سي ان فري ديليس. المهم الصراحه كلشي جا زوين الحمد لله، زعما مجهودات ديالي ما مشاوش هباء منثورا. Don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine.
there's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. البنات المهم هذا ماشي لغد ليه، هذا لغد ليه ديال لغد ليه. دونك حيت البارح كان عندي شويه ديال الخدمه. المهم كوزينه راكم عارفين وما عندنا داكشي مجموع، ولكن الثلاجه كانت موسخه مع كنخدم وكنحلها بحال هكا كيدي موسخه، وكنرمي داك لي بواط وداكشي كيشات كنلوحو هكاك في الثلاجه كيما جاب الله. دونك مسحت كلشي وعاودت كلشي وهذا وخد لي داكشي بزاف ديال الوقت. ومهم النهار دغيا داز راكم عارفين، ما عرفتش كيفاش النهار طار صافي. دونك دوكو ما بقاش لي الوقت باش نكلوتوري هاد لا فيديو، وقلت غنكلوتوريها اليوم باش نبدا المونتاج. وطاحت عليا واحد الفكره، قلت علاش لا ما نبارطاجيش معكم لقطات ديال العرس ديالي، هكا نفوج عليكم شي شويه. غتكونوا دابا شفتوهم. دونك قلت نفوج عليكم شويه في ظل هاد السلبيه ديال هاد الفيروس وهاد الشيء، يعني الله يعفو علينا وصافي، وهاد الحجر الصحي وهاد الشيء كامل. فوالا قلت نفوج عليكم شي شويه، ونتمنى من كل قلبي يعجبكم. الا عجبكم ما تنساوش تخليو ليا دعوات ديال الخير في شي كومونتير اولا قليب اولا اي حاجه من عندكم زوينه. وبيان سور اللايك، ما تنساوش اللايك وتبارطاجيو لا فيديو مع الناس اللي عزاز عليكم وصحاباتكم فيما بغيتو، في فيسبوك، في واتساب، في انستغرام، في تيك توك، في سناب شات، في اي حاجه بارطاجيوها باش توصل لكاع الناس. هادشي اللي كاين. دونك حاولت نبارطاجي معكم. سي فري العرس زوين وكلشي زوين، ولكن راه كلشي كيدوم غير المعقول. كتولي روتين، كتولي حياه يوميه، كيوليو بزاف ديال الحاجات، الوليدات هادي ابري بيان سور بنادم فاش كيلقى واحد لوكازيون باش كيهرس ديك لا روتين فكيستغلها. انا ما كذبش عليكم، فيما كتكون شي اوكازيون كنحاول نستغلها، لان هكا تفرحي لا بتيت فامي ديالك كديروا شي حاجه جديده، ماشي بحال داكشي اللي كديروا كل نهار. فوالا هادشي اللي كاين. دونك بلا ما نطول عليكم، كنتمنى تكون لا فيديو عجباتكم. الا وصلتي حتى لهنا صافي غير عجباتكم، هادشي كيفرحني بزاف. فوالا هادشي اللي كاين. كنقول لكم الى فيديو مقبل ان شاء الله. بيزو باي.